السلام عليكم. في هذا الفيديو غنهضر على لي فيكتور اي ترانسلاسيون. غندير اكزرسيس اللي كنخدمو به اون فونكسيون دو ولي بوين اليني ولا كونستركسيون، يعني الحوايج اللي 100% كتلقاوهم لا في الامتحانات ولا في الامتحان الجهوي. دونك كيعطيونا ان تريونغل، واللي اكزرسيس راه تلقاوه في صندوق الوصف لا ديسكريبسيون، باش اللي بغى يخرجو قبل ما يشوف لا كوريكسيون غيكون احسن. ABC un triangle. Il dit construire les points E, F, H. Tel que, attends, on a trois relations. AE égale à 3 sur 2 AB. Il donne un double point E. Je vois que je n'ai atteint. AE égale à 3 sur 2 AB. ملي كتبغي تلقى شي بلاصه في شي مدينه مثلا ولا شي حاجه، العنوان شنو كيكون فيه شارع مثلا، عاد يعني اول حاجه تعرف الشارع. اذا عندي ا، عندي بي، عندي ا، فين غادي تكون؟ كنشوف جوج حوايج ملي كيكون عندي فيكتور ايغو هكا ولا كيكون عدد ما كيهمش، المهم واحد المتجه كتساوي واحد العدد في واحد المتجه. كاينين جوج حوايج، يا اما يكونوا في اون دغوات بجوج كاملين لي بوين يكونوا في واحد لا دغوات، اولا كيكونوا في دو دغوات باغاليل، جوج كيكونوا هنا وجوج كيكونوا هنا. باش كنعرف هادو عندهم ان بوين كومون، نقطة مشتركة يعني ميمكنش يكونوا متوازين وعندهم نقطة مشتركة، إلا كانوا متوازين ما غيشتركوا في حتى حاجة. دونك ملي عندهم ان بوين كومون يعني A E B غيكونوا في لا ميم دغوات. اش من دغوات؟ لا دغوات A B، حيت عندنا A B E غتكون معاهم في هاد لا دغوات. يعني أول حاجة نعرفها باش منمشيش ندير E هنا ولا هنا، كاينة في هاد لا دغوات. ملي لقيتها بلي كاينه في لا دغوات A B، غنرسم لا دغوات A B باش نبقى غادي معكم ايطاب باغ ايطاب، ما عندناش مشكل. نطول لا دغوات A B، ندير انا بحال الا ما عرفتهاش فين غادي تكون بالضبط، غنرسم لا دغوات كاملة. ديك الساعة كنشوف A E واش A E غتكون هاك ولا غتكون لتحت؟ شكون اللي غيوريني عاوتاني؟ A B غادا لتحت حتى A E غتمشي لتحت. علاش؟ حيت حتى هنا ما كاين حتى شي موان، وفي العلاقة الثانية غتعرفوا علاش كيندوي. إذا E ما غتكونش هنا، غتكون في شي بلاصة هنا. بقى ليا دابا لا ديستونس بين A E هي 3 sur 2 AB. هنا خصنا نعرفو كيفاش نقسمو ان سيغمون. كيفاش كنلقى الفراكسيون 3 sur 2؟ واش غنمشي نحسبها بالكالكوليتر شحال كتساوي؟ لا، كنقسم A B على جوج وكناخد منهم 3. إلا عطاوكم مثلا 4 sur 5 كتقسم على 5 تاخد منهم 4. هادي حاجة أخرى، درت ديجا فيديو كيفاش كتقسمو ان سيغمون. مثلا عندي ان سيغمون كنقسمو على 5، ماشي بهاد الطريقة اللي درت دابا، غير باش نوضح لكم. 1 2 3 4 5 كناخد منهم 4. 1 2 3 4، هادي هي 4 sur 5. بحال دابا هنا النص ديال A B وناخد 3، إذا غنقسم A B على جوج بحال إلا غنرسمو لا ميدياتريس. إذا كنجي نحط هنايا كندير واحد القوس هنا، واحد هنا وواحد هنا، هادشي كامل ولاش؟ راه ماشي باش كنقلب دابا على بغيت غير ناخد العبار. هذا هو الميليو، إذا هذا هو النص ديال A B. دونك شنو قلنا؟ شحال ديال A B النص غناخد 3، وكنبدا من A. إذا غنمشي ل A كنعبر هادي 1، كنجي نحط هنا 2، كنجي نحط هنا ها هي 3. إذا هذه هي لو بوين E. النقطة E غادي تكون هنايا في هاد البلاصة بالضبط. وكنمسح دابا هادشي كاملو وغنمشي لو بوين F. لو بوين F لا غولاسيون اللي عطاني في لو بوين F قالوا لي EF égale moins 3 sur 2 CB. وردو معايا البال هنايا مزيان الله يرضي عليكم. واش لي بوين غيكونوا في لا ميم دغوات؟ CB هو هذا، لا دغوات CB هو هذا. واش كون عندهم ان بوين كومون؟ واش كاينه شي نقطة هنا وكاينه هنا؟ ما كايناش. إذا CB
او اف غيكونوا باراليل ستريكتومون باراليل غيكونوا متوازيان قطعا. ها السي بي ها هو او اف غيكون متوازي مع السي بي. اذا غنرسم بعدا مستقيم مازال ما بغيتش انا كاع نعرف البلاصه ديال اف نعرف بعدا غير الشارع فين غادي تكون المستقيم. دونك غنمشي نعبر بحال غندير متوازي الاضلاع ولكن ماشي الهدف ديالي نرسم متوازي الاضلاع. الهدف ديالي انا غير نرسم مستقيمان متوازيان. اذا كنرسم لا دغوات اللي دايز من او ماشي هادي هي اف اللي لقيت دابا. غادي ها نرسم وديك الساعه نشوفو بعدا واش غتكون. دونك او اف واش او اف غتكون هاك ولا غتكون هاك؟ الاغلبيه فيكم اشنو غادي يقولوا؟ غيقولوا غتكون هاك. علاش؟ حيت كيشوفوا سي بي غادا هكا يعني حتى او اف غتمشي هكا. ولكن انا غنقول لك لا، غيكونوا عندهم ديستونس انفيرس متعاكسين في المنحنى في المنحى. علاش غنقولوا متعاكسين؟ وفي السؤال الاول مشينا في نفس المنحى حيت عندنا ناقص. هاد لو سي موان كيبدل لو سونس كيبدل المنحى. الى سي بي غادا لليسار سي بي او اف غتمشي العكس. اذا اف ما غتكونش في هاد الجهه اليساريه غتكون في الجهه اليمنيه. نمشيو لا ديستونس. لا ديستونس او اف فيها كاين اللي كيقول لك موان 3. لا، لا ديستونس كتكون بوزيتيف 3 سور 2 ديال سي بي. يعني غنقسمو سي بي على جوج وناخدو 3 الاجزاء. دونك شنو هو العباره عندي هنايا؟ هو النص ديال السي بي. اذا نمشي نقسم بعد السي بي على جوج. ها هي السي بي، ندير هنا قوس وهنا قوس قوس قوس. وغادي نرجع لهنا وغندير هنا. اذا السي بي تقريبا هذا هو الميليو ديال السي بي. غادي نعبر دابا داك النص، نعبرو. ها هو النص ديال السي بي. فين غنحط؟ غنبدا من او حتى لاف. جوج غناخد منهم 3. اذا ها او ها واحد ها جوج ها 3. اذا هذه هي لو بوان اف، هي هادي. وغادي نمسح هادشي الاخر اللي زايد. ها حنا لقينا اف. غنحيد هاد الاقواس باش ما يتلفونيش في اش. بقات لينا دابا لو بوان اش. لو بوان اش شنو عطيني؟ قالوا لينا ا اش. شوفوا دابا هاديك خشالفه على دوك الجوج الاولين. ايكال ا بي بلس ان دومي ا سي. اذا هنا ما بقاش عندي ا اش كتساوي ا بي باش نقول واش غيكونوا في لا ميم لغات ولا باراليل. ولات عندي اون فيكتور كتساوي لا سوم دو دو فيكتور. الحاجه اللي كنقلب عليها هنا واش عندهم لو ميم اوريجين، نفس الاصل. كاين كلهم عندهم ا. اذا هاد لي دو فيكتور ملي كنجمعهم ديما دو فيكتور عندهم لو ميم اوريجين. اش كيعطيوني؟ كيعطيوني لو دياغونال ديال المتوازي الاضلاع ديال الباراليلوغرام. خاصني نرسم القطر نكمل متوازي الاضلاع. هذيك النقطه الرابعه هي اش، واي متجهتين كما كانوا غتجمعوا. اذا هنايا خصني بعدا نعرف اشنو غادي نجمع. مازال ما كنقلبش على اش. اشنو بغيت نجمع؟ بغيت نجمع ا بي. نمشي نديرها بكولور باش يبان لكم مزيان اشنو كنقصد. ها هي ا بي، هي هادي ا بي بلس ماشي ا سي. ا سي سور دو النص ديال ا سي. اذا خصني نحدد بعدا الميليو ديال ا سي. نحدد الميليو ديال ا سي هو الاول. ميليو ديال ا سي هو هذا. اذا غنجي ندير النص ديال ا سي هو هذا. ها النص ديال ا سي. دابا اشنو غنجمع؟ هادو اللي بالاحمر بالدرج بالغوج. غنجمع ا بي مع النص ديال ا سي. اشنو غيعطيوني؟ غيعطيوني لو دياغونال ديال الباراليلوغرام. كاين واحد المشكل عند لي زيلاف
كاين دابا اللي تعطيه الشكل هكا تقول ليه كمل يولي متوازي راه دغيا كيجبدها كيقول لك غنجيبها لي لهنا وغادي ويولي طاير. اللي كتعطيه هنا كيتلف. علاش درتهم انا بالكولور؟ الله يرضي عليكم بغيت نرسم اش دابا وعندي ا و بي و سي يعني بحال ديك او اف كنعتبرهم بحال الا ما كاينش ما كنتسوقش ليهم. انا عندي ا بي بغيت نجمعها مع هادي اذا غادي نكمل باش تولي باراليلوغرام. دونك كنعرف من الاول هكا يعني غادي تكون في شي بلاصه هنا غنجي نعبر هنا ا بي ونجي نحط هنا ونمشي عاوتاني نعبر هاد النص هذا ونجي نحط في بي. دونك تقريبا غادي تجي هنا واخا انا حيت البيركار كيتحرك شويه ما جاتش في البلاصه. عرفتو علاش عرفتها؟ خصها نورمالمون تجي هنا في شي بلاصه هنا اش لو بوين اش. علاش؟ حيت ملي غنوصلوا لا ديرنيير كيسيون كيقول لك مونطري كو لي بوين او اش اف سون الينيي يعني يكونوا في لا ميم ليني. هنا باش كتعرف الا ما خرجوش ليك في نفس بعدا في نفس المستقيم في لا فيغور راه الشكل عندك خطا. حيت السؤال فاش كيقول لك بين انها اليني راه خصها تكون مستقيميه. دابا مزيان انا درت لا فيغور نمشي دابا لي كيسيون. قال لك لا كيسيون 2 écrire EF en fonction de AB et AC. كاين اللي مكيفهمش حتى لا كيسيون هنا. écrire EF ديجا درت لا غولاسيون درت الفيديو على هادشي ديال en fonction يعني كنستعملو لا غولاسيون دو شارل اللي كنقولو يعني بغينا نلقاو EF en fonction de AB et AC. يعني خصنا نلقاو EF كتساوي شي عدد AB بلوس ولا موان شي عدد AC. المهم خص يكونوا لي فيكتور AB و AC ما يكونش شي فيكتور اخر من غير AB و AC. ولكن المشكل هو منين كنطلقوا اشنو بغينا نكتبوا EF هي باش كنبدا لا دوزيام كيسيون EF est égal باش ما تحسبش اثنان EF est égal. الا مشينا لي دوني باش رسمنا اف عندنا EF كتساوي موان 3 sur 2 CB. كنهز هذيك CB كندخل ليها A لا غولاسيون دو شارل هي سي A بلس AB. عندي الحق إكس سي A بلس AB كتساوي CB. أنا بدلتها بهادو خصني نديرو الأقواس باش كلشي يتضرب في موان 3 sur 2. كندير لو ديفلوبمون موان 3 sur 2 سي A وكنضربو هادي في هادي هي موان 3 sur 2 AB. كاين دي زيلاف اللي كتقول لي ندخلو شي بوان كيقول لك مثلا سي ام بلس ام بي. صحاح راه الا درتي بلاصه سي بي سي ام بلس ام بي راه الجواب ديالك صحاح درتي لا غولاسيون دو شارل ولكن ما غتخرج لك حتى بلاصه حيت ما كاينش كاع على اصلا ام. وحتى الا درتي مثلا سي او بلس او بي حتى هي صحاحه ولكن شنو غتعطي؟ غتعطيك حتى حاجه. علاش دخلنا حنا حيت كنقلبوا على ا بي و ا سي داكشي علاش دخلت ا ودغيا غادي نخرجها. دابا لقينا ا بي ها هي EF لقينا فيها AB خاصنا AC. حنا عندنا سي A ملي كنبغي نقلب السي A وتولي AC كنبدل له سيني عندها موان كتولي بلس 3 sur 2 AC موان 3 sur 2 AB. وهنا جاوبت على السؤال. ما كنشوفش هنا واش كاين ناقص ولا كاين عدد ولا واش بحال في هاد لي نومبر ما كيهمش. المهم راه كاين AC و AB. دابا عقلوا على هادي هي غادي نكتبها هنا EF égale à 3 sur 2 AC moins 3 sur 2 AB. حيت باقي غنحتاجو. La troisième question كيقول لك écrire EH يعني écrire EH en fonction de AB et AC حتى هي نلقاوها بدلالة AB و AC. كنشوف لي دوني عندي AH غندير ما عنديش EH في لي دوني يعني غندخل لا غولاسيون دو شارل. اش من بوان غندخل؟ واش ندخل A ولا B ولا ندخل اللي بغيتي ولكن شكون اللي غيخرج A؟ علاش؟ EH غندير فيها EA بلس AH حيت EA اشنو عندي في لي دوني؟ عندي AE كاين AE في لي دوني
هي باش رسمت او. اذا هذه غنردها ا او، ولكن خصنا نبدل ليها الاشاره كتولي موان ا اش كاينه في لي دوني حتى هي كتساوي ا بي بلس 1 sur 2 ا سي. هذه كاينه في المعطى حتى هي باش رسمنا اش. واش لقيت لا ريبونس ولا لا؟ واش جاوبت ولا مازال؟ ها هي ا سي كاينه، ها هي ا بي، هي معليش كنقلب، ولكن واش جاوبت ولا ما جاوبتش؟ حيت هذه خصها تحيد ما تبقاش ا او. ا او كاينه في لي دوني حتى هي اش كتساوي 3 sur 2 ا بي، وحيت كاين هاد موان غنخليه موان 3 sur 2 ا بي بلس ا بي بلس 1 sur 2 ا سي. جاوبت ولا مازال؟ تقريبا جاوبت. خصني غير نجمع هادو، حيت ا بي كنجمعهم بحال الأعداد الكسرية بحال لي نومبغاسيونيل. كنوحد المقام هنا 2 sur 2 باش يولي عندي لو ميم دينوميناتور. موان 3 بلس 2 هي موان 1، خسرت 3 وربحت 2 يعني مشات ليا 1. موان 1 sur 2 ا بي بلس 1 sur 2 ا سي. إذا شنو لقيت دابا؟ لقيت او اش كتساوي 1 sur 2 ا سي موان 1 sur 2 ا بي. هادي او اش هادي او اف. علاش كتبتهم انا؟ حيت غنجي لا ديرنيير كيسيون فاش كيقول لك montrer que les points Q, H et F sont alignés. كاينين في لا ميم لين. كاين بعدا لان المشكل غتلقاو في هذا الدرس الا واخا يكون عندك الجواب كتكون انت عارف الجواب ولكن ما فاهمش السؤال. اشنو كنقصدوا ب او اش اف يكونوا اليني؟ كاين اللي كتقول لي شنو كنقصدوا يقول لك يكونوا في لا ميم لين. غيكونوا في لا ميم لين ولكن بلي فيكتور. كيفاش غنخدموها؟ خاصنا نلقاو لا غولاسيون بيناتهم. نلقاو مثلا او اف ولا او اش كتساوي شي حاجه او اش. الا لقيتي هادو راه سواء ما كانوا متساوي، سواء كان هنا موان 3 سواء كان 5 كيكون اللي بغا يكون. المهم يكونوا علاقه بيناتهم وتكون عندهم نقطه مشتركه راه غادي يكونوا اليني. علاش انا خليت هادو؟ ها هي او اف او اش. الا لقيت علاقه بين هادو غنقول بلي لي بوين اليني. ملي قال لك هما ديدويغ، قال لك ديدويغ غادي غنخدموا بهادو ونشوفوا كيفاش غادي نخرج ليها. عندي او اف كتساوي 3 sur 2 ا سي موان 3 sur 2 ا بي. او اش كتساوي 1 sur 2 ا سي موان 1 sur 2 ا بي. يعني بحال تقريبا كاين الحل. يعني الا حيدت هاد الثلاثه هادي غيوليو بحال ياك واخا. دونك 3 sur 2 هي 3 fois 1 sur 2. غير باش نوضح لكم 3 على 2 هي 3 في 1 على 2 راه صحيح، حيت 3 في 1 3 على 2 راه فككتها. 3 sur 2 عاوتاني هي 3 fois 1 sur 2 ا سي. غندير لا فاكتوريزاسيون حيت عندي 3 غنعمل بها، وملي كنقولوا كنعملوا بها يعني كنحيدها ونحطها على برا وندير القوس. اش كيبقى لي؟ كتبقى لي 1 sur 2 ا سي موان 1 sur 2 باردون هادي ا بي موان 1 sur 2 ا بي. وهاد اللي كتبت بالغوج هي هادي ياك. اش كتساوي؟ كتساوي او اش. اذا ايتيغال 3 او اش. دونك شنو لقيت؟ لقيت او اف كتساوي 3 او اش. صافي هادشي اللي كنت باغي. دونك او اف اي اش سون alignés. Les points sont alignés. دونك نتمنى ما نكونش طولت عليكم في الفيديو، واكيد ان بحال هاد ليكزارسيس غتلقاوهم يعني ملي كندير فيديو نطولو حيت عارف بان هادوك الاسئله كيتحطوا. نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.